السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. برحب معاكم النهاردة في حلقة جديدة من برنامج اوعوا تكونوا منهم. معادنا النهاردة مع صفة جديدة من صفات المنافقين، ألا وهي ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. سوء الظن في الله عز وجل. دي للأسف من صفات المنافقين واللي موجودة في قلوب كتير من الناس وهم ما يعرفوش. تلاقي واحد مثلا تيجي تتكلم معاه دايما كل كلامه يا عم هي كانت مشيت معايا امتى عشان تمشي المرة دي؟ يا عم انا عارف انا حظي كده اصلا، انا كل حاجة بعملها مفيش فايدة. يا عم انا عارف انا حظي فقر وكل حاجة بعملها مش عارف ايه. يا عم انا اولادي كلهم كده، كم من العيال فلح عشان الولد الاخير اللي هيفلح؟ ما هم كلهم هيطلعوا منيلين ب60 نيله، هو انا زي فلان ولاده كلهم في طب وهندسه ومش عارف ايه. دايما كل كلامه في اساءة ظن في الله عز وجل، ما عندوش اي اعتقاد ان ربنا عز وجل هيوفقه في اي حاجه. دايما بيظن ان ربنا سبحانه وتعالى كاتب له السوء في كل حاجه. هيعمل مشروع هيخسر، ولاده هيخشوا مدرسه هيفشلوا، ابنه هيعمل عمليه هتفشل، هيفتح مشروع هيخسر، هيسافر السفريه هتبوظ، هيركب عربيه هيعمل حادثه. عنده اعتقاد كل شيء ربنا عز وجل بيقدره عليه تقدير سيء. ده من سوء الظن في الله عز وجل، ونقول له احذر، دي من صفات المنافقين. بل بالعكس، يقول النبي صلى الله عليه وسلم انا يقول الله عز وجل في الحديث القدسي انا عند ظن عبدي بي فليظن عبدي بي ما شاء. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول انا زي ما انت يعني في الله عز وجل، انت ظننت ان الله عز وجل كريم رحيم عفو غفور سيغفر لك ويرحمك، فهو كذلك سبحانه وتعالى. وان ظننت انه لن يوفقك ولن يغفر لك ولن يرحمك ولن فلك ما تريد. فربنا عز وجل بيقول لك ان دي سوء الظن ده من صفات المنافقين، بيقول لك احذر منها. فدايما يكون عندك حسن ظن في الله في عز ما انت في ازمه وفي مشكله، يكون جواك شعور كده انا متاكد ان ربنا هيطلعني منها. انا عليا فلوس ومش عارف ايه بس ما اعرفش ازاي، بس انا واثق ان ربنا هيقدرني وهسد الفلوس دي. انا ما عادش غير شهر على الامتحان والولا ما فتحش كتاب والسنه هتبوظ ومش عارف ايه، والله انا هسعى وهحجز له وهينزل هيخليه يجيب ورق وكذا وكذا، وظني في الله سبحانه وتعالى انه هيوفقه وهينجح. عندك دايما حسن ظن في الله رغم ان انت مقصر. مقصر، ممكن ما عملتش اللي عليك، ممكن ما عملتش اللي عليه، بس ظني في الله عز وجل انه اكرم من كل اللي انا بعمله، وانه سبحانه وتعالى هيوفقني في كل شيء. في عز ما الناس كلها شايفاها مسوده ومضلمه، انا سبحان الله شايفها منوره وشايف فيها نقطه امل وضوء في النهايه. دايما ده المؤمن، دايما المؤمن عنده يقين في الله سبحانه وتعالى ان كل حاجه بيد الله عز وجل، وكل حاجه يعني هتيسر وكل اموره هتبقى على خير. يعني مثلا قلنا في قصه سيدنا يوسف المثال والعبره. شوف سبحان الله، سيدنا يوسف بعد كل اللي تعرض له، وكان دايما سيدنا يعقوب عنده حسن ظن في الله عز وجل انه ان ربنا هيرجع له سيدنا يوسف. حسن ظن في الله بعد سنين وسنين وسنين وسنين، في النهايه حصل ايه؟ رجع سيدنا يوسف لابوه، ورجع هو ملك ومتوج وعلى خزائن مصر. فده حسن ظن في الله. وياما امثله انت بنفسك شفتها، اكيد انا متاكد شفت مثال واثنين وثلاثه وعشرة. كان ناس جنبك كانوا في مشاكل يعني ما حدش يتخيلها، وسبحان الله لحد دلوقتي ما حدش يعرف ربنا فرجها ازاي. وانت ساعات كتير قوي تلاقي بينك وبين نفسك تقول يا اخي سبحان الله انا بعد احسبها كده بالورقه والقلم ما اعرفش البيت ده ماشي ازاي، بس سبحان الله بيمشيه. حسن ظن في الله. فدايما بنقول لك احسن الظن في الله عز وجل، وربنا عز وجل اكرم واعظم وارحم مما يتصور اي انسان. فبنقول لك اياك وسوء الظن، فسوء الظن من صفات المنافقين. نسال الله عز وجل الا نكون منهم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.